طائرات في مهمة خطيرة لإنقاذ 4 كلاب من بركان لا بالما. جهود مضنية وعالية الخطورة بذلها المنقذون في جزيرة لا بالما إحدى جزر الكناري الإسبانية باستخدام الطائرات بدون طيار للبحث عن 4 كلاب مفقودة منذ أسابيع بسبب استمرار ثوران بركان لا بالما. أدى ثوران البركان الذي بدأ في 19 سبتمبر الماضي وما زال مستمرا حتى الآن على سلسلة جبال كومبرفيجا، وهي واحدة من أكثر المناطق البركانية نشاطا في الأرخبيل، إلى تدمير أكثر من 2000 منزل وإجلاء أكثر من 7000 شخص، ودمر مزارع الموز في لا بالما. كما تسبب في جعل الكلاب في بلدة تودوك عالقة بسبب تدفقات الحمم البركانية. ويوم الجمعة الماضية وصل فريق من المتخصصين من شركة طائرات بدون طيار إلى الجزيرة، وبدأوا في التحضير لعملية بحث وإنقاذ غير مسبوقة في التاريخ. خطة لإنقاذ 4 كلاب من بركان لا بالما. لو حضرتك أول مرة بتشرفنا بزيارة القناة، اشترك في القناة وفعل الجرس على الكل علشان يوصلك جميع الإشعارات الخاصة بالأخبار الجديدة والمعلومات على قناة كل جديد. الخطة كانت من خلال الطائرات بدون طيار واستخدامها لإسقاط الطعام، ثم نقل الكلاب جوا بمجرد أن تعتاد على وجود الطائرات بدون طيار. وجرت أولى رحلات البحث لكنها لم تكتشف أي علامات على وجود الحيوانات. وقالت متحدثة لصحيفة الجارديان البريطانية: الفكرة في الوقت الحالي هي الاستمرار في البحث، لأننا لم نرى أي شيء بالأمس وكنا نخرج بكاميرات حرارية حتى الساعة 10 مساء وتابعنا الإحداثيات التي أعطيت لنا، لكننا لن نعثر على أي كلاب. سنستخدم طائرتين بدون طيار لاستكشاف المنطقة بأكملها اليوم، وسنوسع أيضا محيط البحث الذي حصلنا عليه لمعرفة ما إذا كانوا أخفوا أنفسهم بعيدا في مكان ما، ومن الصعب معرفة العدد بالضبط للكلاب التي يبحثون عنها. أضافت المتحدثة باسم الشركة التي تهدف إلى إنقاذ الكلاب: من المفترض أننا نبحث عن 4 كلاب، لكن أشخاص آخرين يقولون إنه يمكن أن يكون هناك 6 كلاب، ولكن حتى الآن لو كان هناك 10 كلاب سنحاول إنقاذها. لكن أولا وقبل كل شيء نحتاج إلى العثور عليهم، فنحن قلقون ولا نعرف أين يختبئون. سنضع الطعام في أماكن مختلفة لنرى ما إذا كان بإمكاننا إغراءهم بالطعام. الهدف الآن هو العثور عليهم. جمعية تتولى قضية إنقاذ الكلاب من البركان. تولت جمعية حيوانات محلية تسمى ليلز تسليط الضوء على محنة الكلاب في وقت سابق من هذا الشهر، ورتبت مع شركتي طائرات بدون طيار لتوصيل الطعام والماء لهم. وأشار إليخاندرو مولينا المتحدث باسم جمعية الحيوانات المحلية إلى أن الوصول إلى الحيوانات سيرا على الأقدام مستحيل بسبب الحمم البركانية، وطائرات الهليكوبتر لا يمكنها التحليق فوق المنطقة لأن الرماد والغاز الساخن يمكن أن يتلف محركاتها. وأكد لوكالة فرانس بريس أن هذه هي الطريقة الوحيدة لإنقاذهم. وصنفت أسبانيا رسميا منطقة لا بالما منطقة كوارث من أجل البدء في عملية تقديم الدعم المالي لمساعدة الجزيرة وسكانها البالغ عددهم 85 ألف نسمة على التعافي من أول ثوران بركاني منذ عام 1971. البركان مستمر اليوم 54 على التوالي. سلم يا رب سلم، سبحان الله القدير، سبحان الله القدير. شكرا جزيلا، دمتم في أمان الله.